أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه أجمعين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رحمن يا رحيم، آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم، عبد الرحمن حسن مساكم. باركس زغزلنا الدورة التأهيلية للحياة الزوجية بالبروغرام جميل ما لنا حدش تمرتي حيزة قريبة لكم إن شاء الله. ربي حجزنا ناي لو معلتي أزري عسران كلتان مالتيا حلفت غزر عسران حال النيرة أبتيا حلفت جمرنا توبيك نيرة نسأل ما كيف تؤثر في قلوب الناس قريبون منك تبل نيرة مالتي زي تحتي زي استزياء حمشت نقطات جرنا نيرنا كلنا عسرتين تين حمشت دماني إن لو معلتي نخن جبرن إن شاء الله. ربنا يسهل. باركس ندعى كلمي أبت توبيك تي متاونا خنرتو خينا أب أمريكا تجبري ستاتيكس نيرو مالتي استفتاء جيروم استهزبناتهم كوينهم مالتي صادماني حنتي مجازين أمريكا نيرة تحطو دغربتو انتايلا اتي ان حموشتي دعبيات أقامات أب حبرة سب ناي أمريكا دركبة بعلمانيين تعينة أقاماتنين كبحدث حموشتي إلهم حتيتهم طبعا تهز بدما مسيحيبو مالتي سلازي سكان رأي حجيتين حموشتي أقامات ناي زي حبرة سب زي لنا أمريكا سوسايتي انتا النيران قد حدا انتقينا رخيبا مالتيو جريماتات وعنف دكايد أبوزح غزاوتي أبوزحات حبرتسب ببزحي دركب تقام جريمان عنف دالو خين ترخيبا مالتيو قال ايت دماني انهيار الأسري يعني فحفح ناي فاميلي قال ايت خينا رخيبا مالتيو فحفح كنقول كلنا خمي مالتيو يعني أصلاً فاميلي دبهال داركا بزح يلن دايداني قلعو توليدهم كاب حدا سبعي تراي كي ولدو باتي مرعابي ليغال نجر كوينو انتاي داني مستي خابتي يعني سلسة 4 قلعو تنتدع توليدهم كاب كلتا سلسة و4 أصابوتي خونو مالتيو سلازم تاخون على لبس مالتيو مبزحت جزية أبوم عيفلوطون يخون مالتيو إذا حج انتاي متصي مالتيو فاميلي ومسرات بحال نجاري اللي انتادا فحفح ناي فاميلي متصي مالتيو سلازي زي انهيار الأسري قال ايت خوين عرخي بما مالتيو سال سيت دماني ايدس والله أعلم زي استفتاء إذا كبر كله مع سنيرو مالتي وقد مخندي عامتي والله أعلم. جن حجبازن رياضة لنا إيدس دارقا بزح نورمال كوينيو دارقا بزح سب أي زارب اللونيو جن فرشور يعني زي استفتاء تكبرين أو عمثات تكبر خون خلي سلاز ساسيت إيدس نيرا مالتيو. رابع تدماني تلوث البيئة مال الدماني زي نحنا نتنفسر له أير ديتوري أير بحل في أبزع عدتات معبول عدتات دخان عدتات كي كل خاف اللي زي تلوث البيئة قالوا مالتي وسقى بزح نجارات بزح سببات قالوا نزي إير نحنا نتنفسر له توري كي كون قدروا مالتي حمشي تدماني انت أخوينا رخيبهم مالتي عنصرية يعني رسيزم مالتي ومفل لاي دلو زين حمشته كوينا رخيبهم عن حج انت دارينا زي سوسايتي نا أمريكا زي حبرة سبنا أمريكا خنرتو خينا زعد زي خابتين جمع بلا نا عالم عدي
لمعبلة يا مالتي بكل وجن تاريخايو فاينانشال تاريخايو جنزب مالتي تكنولوجي تاريخا وإكاني نوليدج كمان تاريخ علميا تاريخات از معبلة عدنا عالم ياجن بالرغم دا تي انهيار ناي أسرة خبزي تأجم زجن قوتو أيكالون سلازي أبز زي كاليتي كوينات ترخيبا مالتيو دل عليه بوتا لحظة تأجم كوينات ترخيبا مالتيو سلازي ناز تأجم زي مسرعيو انتاجيرو مالتيو نتي سبمت عن توعية خهو مالتيو مابتي ناي تمرتهم ناي كوليج خون ناي يونيفرسيتي خون زي توعية زي بزعبة فاميلي يعني most of the time family خزارو فاميلي تقدر سنة كاملة لهم نخريو بروغراماتنا فاميلي جيروم أوتسقوم مالتيو بس هي أبتي جامعاتهم أبتي يونيفرسيتي أبتي كوليجات كيت كلها تمرتي ناي فاميلي انهيار الأسرة خميلهم لمتزق وبزحت كورسات فتيرهم مالتي حجن تدعينا انتايتي فاليو ناي لايف يعني قيمة ناي حياسي انتايو انت دعا تاشمل لك يعني هفت لك ايكونومي لك وبتروليوم لك وخالو يعني مسارحتات نوج دخون ايروبلانات كل نجار علىك جن what is a point تايتي قيماناتو اندحري اتي سبود سبد بحال انت دعالي اللي تخوينو مالسي سبود سب يلن مالا ديكونا سيجن اتي انسان تبلو صبو غير كاتعبيو فاميلي ناي فاميلي انت عشو منتدي اللسي انت ايتي زغلو نجارات حيسكاس بزي سفسي انت عابس مالتيو سلازي أب جرمن نزل نجارزي مسرخو مالتيو أهمية ناي فاميلي مسرعيو مستجنزبو انت جيرو مالتيو كمتي بعل مينستري لايك وزارة الداخلية أو وزارة الخارجية لهم تطوعوا مينستريات كم لك أدماني ناي مينستري ناي فاميلي أوتسقوم مالتيو سلازي زي مينستري ناي فاميلي زي لك كمتي بعل وزارة الخارجية ووزارة الداخلية مساعتهم تدالا ديلا تخيط مع عراريا تخيد مينستري كم تقون جيرم مخنياتو نتهزبي توعية هو منتان سكع كندي أقدر سنت كم درلو زنقر زين خاريو سلازي اندحري أسرة اندحر دي الله خوينا انتاي مالتي زحجي أسرة اندحر دي الله خوينا خلاص قلعت توليدهم سبود سبد مخمت سايكونن مالتي تقول عاد ولد من يتابعوا أسرة اندحر دي الله فاميل اندحر دي الله خوينو السبز توليدو بتصبو التعبابيا نبيل دخونا التعبابيا جيد دخونا التعبابيا كعبي أي كإلين سلازي أهم يعني أسرة very very important تدل عليه درجة كحز تقبو مالتي بدخونا يكون حبرة سب مالتي وإذا رابنا ناخوينو ولا بكالو كوينو أهم يا دلو نجاريو سلازي دماني بزن احنا حجي ابو بيزد اون ذات يعني عوتو مركزنا زي بروغرام زي نقبر علينا مالتي زي اهني اشتاي معلومات نيرا خليتي next one مالتي متى افتي توبيك نتنان عتو سلما كيف تؤثروا في قلوب الناس قريبون منك تبل دماني كم تدبركو حمشتين بتحت تحلفه سومن جرنا حجي ابتشات شيتي كنعتينا مالتي إن شاء الله جيت أشهد شيتين تايت بالمالتي بذل المعروف وقضاء الحوائج يعني عند سبعي سقا ود سبعتي سقا عند دعا ناتكا تزكى لك تأشمو تعير كمالتي وأبجزا تركب سبيت خاوي دقخا نعاتهم لدلي بيزك دخنا نجارات أبتي ناي نبرأهم حوائج يعني اليوم نجارات بقدر الإمكان
ክትውፍር لهم يقبع يعني سبعي مخانكا بزي يدفلت مالتي ناي سبعي نقر كتكبر يقبع الإنسان عبد الإحسان يعني حدا سب ود سب صبوغ تكبر الخلقة عبد الإحسان كخوني خيل مالتي أحسن للناس تستعبد قلوبهم يعني نسب صبوغ تكبر كوالخا تي لبناتهم أبيتكاهم لحسكايو إيو مالتي تستطيع أن تملك قلب إنسان مقابل أن تحسين إليه يعني سقاط صبو كتقبرن كلها نتي ود سبت دماني يعني كتملكو تخيليخا بمنتاي بتات صبو تتقبر كالو مالتي لبو أبيت كهتتو تخيليخا مالتي سلازي باستطاعتك أيها الزوج يعني بتدخلوا مالتي وأن تغذي حاجة زوجتك يعني نتقال نسيتتي دليتا نخطفت ملا بقدر الإمكان بتخلتك ختصار لك فأعلم إنك تملك قلبها يعني خنزمز تكبر دماني لبنات أخن تملكو فلوتيو وبرضو أنتي قال نسيت خماني كم زعينة زي تصرف مزهلوكي ففلتي لبنا يسابزي ومشاعرناتو أبيتكي كم تتويعو الإنسان فطر على حب من أحسن إليه وفي فطرته سوية أن يقابل الإحسان بالإحسان ودي سبدماني فقريناي إحسان على قوم تفطيرو مالتي وبفطرته دماني بتفطراناتو دالو نورمالي تولد ودالو فطرة دماني أن يقابل الإحسان بالإحسان أن يقابل الإحسان بالإحسان يعني صبو مستقبر صبو يقبر الكامالتي ويكا نسبة صبو مستقبر له السخات صبو يقبر مالتي قمت ربي دبلنا القرآن هل جزاء الإحسان إلا الإحسان لعلك يبل مالتي شخ لعلك تبذل إحسانا مرارا يبل مالتي وكل زي تلقاقمي صبو تقبر تركبي لقاه بزح كزي تقبر جن مع الأسف الشديد كاف حدا سبات تصبو زقبر كايو ناتو ريزال تصبو أي تريين مالتي وانتايد أحمق قبرخا يركبوا سلازي زيهم سبات زياتهم مهما داخم يكبرون بر نسخة تياجي ميركار لخا كل جزء تصبو اندا قبركا تخداد لخا خما قد صلى واعلم إنك لن تعدم نتيجة هذه المعروف إن في الدنيا وإن في الآخرة يعني كل ما سقط صبو تكبر ولا بالدنيا خمان تدير أخايو أبقى خير اختريوت خيلي خانا ريزالت نايزسيو كاب الدنيا خون ويخاب أخيراسي درابات خيلي خاص لز صبو تكبر الخاص تطو أي تبل كتسل يبل مالتيو حجين إشلي زانتاي زارب مالتيو حدا يبل شابيو خمر عدلي سلازي جزان فتح بار حنتي إرقد بلت جزا جزيئو نخمر عاول لايلو سلاد حسبه جزيئو سلاد زازيئة يعني نسو إنسان بسيطيو بزحو التوات يبولون هفتا ما يكونن لكن يسرحيو أبحانتي كوليجات هفتنت مرتات أبتوشتي يسرح نيرو سلازي بتي سرحو مهيا جيرو نزيئة جزازيئة طبعا أرقي سلاز نبرت قربت اللي ترميمات وقرب ريبير يعني متعرايد يعني يروس لذي بقى جيرو كعرية إلو يجميرو وفعلا يعني بصحته أتكنزب سلازي نبرد ما تسرحنا بتم سرحتين يتذكر لهم أيدلين تايد أمزهم تمع عراريو نزا جزازي عريوة مالتيو سلازي أبو خلو بوتاني رو أبتلع مالتيو أفتي سكند فلور مالتيو خال أيدور حانتي جزا مدك أسيب تخون سريحو سلازي سريحو وديو جن بس تسلازنا بريت سرحات يمكن تصبو غيرو مثل داي عري وخونو ندعي بتي جزيتي خمرعاو إلو مس حسبي جزي خرمتني يرو مالتيو
ግዜ ክረምቲ መጀመርያ ናይቲ ግዜ ክረምቲ ነይሩ ማለት እዩ መርዑኡ ኣኺሉ ሰብ ዝተመርዑ ግን ብቅድሚ እታ ተመርዓወላ ለይቲ ብቅድሚኡ ወላ ክረምቲ ዳይምበር ማይ ወላ ሓንቲ ኣይወቕዐን ነይሩ ኣይነጠበን ነይሩ ማለት እዩ ግን እቲኣ መዓልቲ እቲኣ ተመርዓወላ ጠብዓን ተመርዒዩ ገዝኡ ኣትዩ ምስ ሰበይቱ ገዝኡ ኣትዩ ንንኮ ትስእ እንተበለ ኣዱንያ ኩላ ማይ ኮይና ይረኽባ ማለት እዩ ብትደመ ደቀሲኦም ማይ ኣትዩ ኩሉ ነገር ጠልቂዩ ይረኽቦ ማለት እዩ ሕጂ ብዚ ግዜ እዚ ይግረም ኩሉ ነይረስ ሎም መዓልቲስ ኣብዚኣ መርዓይ መዓልትስ ላ ብዙሕ ግዜ ደይሓለፈ ድሕሪ መርዓይሲ ከምዚ ተረኺቡ ኢሉ ይግረም ዓቕሉ ይፀቦ እንታይ ከም ትገብር ይጠፍኦ ማለት እዩ ይኣቱ ይወፅእ ወላ ሓንቲ እዛ ሰብ እዚኣ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ ምፅያ ዘለኹስ እንታይ ክትብለኒ እያ من أولها እዚ ዓይነት ፀገም ተረኺቡንስ እንታይ ዓይነት ኣተሓሳስባ ክህልዋ እዩ በኣይ ኢሉ ይሽገር ማለት እዩ ኣብዚ ግዜ እዚ እዚኣ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ ትሪኦ ማለት እዩ ጥዒቲ ሰብ ነይራ ማለት እዩ ካብተን ሳሊሓት ስለ ዝነበራ ለባም ስለ ዝነበረት እንታይ ኮንካ ኢኻ ተጨኒቕካ ሪእካ ኣለኹ ትብሎ ማለት እዩ እንታይ ፀገም ገለ ትብሎ ሽዑ ይብላ ረኣየ ዶ እዚ መደቀሲ ደቂስናሉ ዘለና ኩሉ ማይ ኣትይዎ እቲ ፍራሽ ነይሩ ፍራሽ ጠስጢሱ ኩሉ ይብላ ማለት እዩ እንታይ ኣለዎ ትብሎ ብበሳጣ እንታይ ኣለዎ ሞ ትብሎ خلاص يعني ተረኸበ ተረኺቡ እዩ ሕጂ ማይ ጠጠው ምስ በለ ኢንሻአላህ ተሰኪምና ደገ ነውፅኦ ፀሓይ ምስ ወፀት ከዓኒ ተጠልቂ ኢሎ ድማኒ ይነቅፅ خلاص ተወዲኣ ሙሽኪላ ኢላ ከምዚኣ ኢላ ብበሳጣ ትምልሰሉ ሕጂ እሱ ይግረም ማለት እዩ ስብሓንላህ ይብል ኣነ ዓለይ ፀይቡኒ ከመይ ዓይነት ተሰርፍ ክስርፍ እያ ምሳይ እንዳበልኩ ከለኹሲ ከምዚ ዓይነት ኣተሓሳስባ ዘለዋ ጓል ኣንስተይቲ ኮይና ይብል ማለት እዩ ኣብዚ ግዜ እዚ እዛ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ ክትብል ዓብይ ፀገም ክተምፅኣሉ ትኽእል ነይራ ደው ኢላ ንስድራኣ ኣንታ ኣቦይ ኣንቲ ደይ መፂኩም ውሰዱኒ ኣነ ካብዚኣ ሎ መዓልቲ እዚኣ ምስ ትመርዑ ምስ ኣበልኩ ከምዚ ዓይነት ፀገም ተጋጢሙኒ ስለዚ ኣብዚ ገዛ እዚ ኣይነብርን እየ ምስ ሰብ እዚ ኣይነብርን እየ ኢላ ብዙሕ መሻክል ክትገብረሉ ትኽእል ነይራ ግን ዓቕላ ስለ ዝነበረት እቲ ፀገም ኮይኑ ተሰምዓን ንዓዳኣ ክልቴና ሓፍሓፍ ኣቢልና እዚኣ ፍራሽ ጠልቂያ ደላ ደገ ነውፃያ ኢላ ምስኡ ኸይዳ ትማል እንዴ ተመርዕየ ኢላ ከይሓሰበት ምስኡ ተሸኪማ ኣብ ደገ ውፅዮማ ሕጂ እዚ እንታይ ርኢካ ማለት እዩ ሰብ ወዲ ሰብ እቲ ፀገም ናይ ናብራ ክመፅእ እንከሎ ፌስ ክገብረካ ከሎ ማለት እዩ እቲ ፀገም ክርከብ እንከሎ ኣብዚ ግዜ እዚ ኢኻ ትፈልጥ ናይቲ ወዲ ሰብ ጀውሃር ኣብ ልቡ ዘሎ እንታይ ዓይነት ሰብ ምዃኑ ኣብዛ ግዜ እዚኣ ኢኻ ትፈልጥ እቲ ፀገም ምስ ቀረበካ ሽዑ ኢኻ ሓቀነት ናይቲ ሰብ ትፈልጦ ስለዚ እዚኣ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ ድማኒ ጥዒቲ ከም ዝነበረት يعني ንዑ ትኸውን ንሓዳር ትደሊ ሰብ ከም ነበረት በዚ ፈሊጥዋ ስለዚ ኣኽላቅ ናትካ ይወፅእ ማለት እዩ ስለዚ እንታይ ኢላኒ እቲ ምፍታው ማለት እቲ ፍቕሪ ማለት ሲ ብል ዝሸኽ ማለት እዩ ደርፊ ይኮነን ደርፊ ናይ ደረፍካ ይኮንካን ወላ ሙዚቃ ኣምፂካ ሆና ይድበልካ ይኮነን እንታይ ደኣ ወቃላት ናይ ፍቕሪ ኣምፂካ ሓቢቢ ሓቢብቲ ናይ ተባሃልካ ኣይኮነን ወላ ልህያሙ ወላ ቀራሚ ይብል ማለት እዩ እሱ ይኮነን እንታይ ደኣኒ ከምዚ ዓይነት ተሰርፍ ክስረፍ ከለኻ እዩ እቲ ናትካ ፍቕሪ ዝበሃል ማለት እዩ ናይ ክልተ ከምዚ ዓይነት መዝሁሉ እዩ ይብል ስለዚ ኢነከ ተስተጢዑ ኣን ትؤثر في قلوب قريبا منك ببذل المعروف لهم وقضاء احتياجاتهم ይብል ማለት እዩ ስለዚ እስኻ ንሓደ ሰብ ነቶም ምሳኻ ደለዉ ወይ ዘርሰበይትካ ኮይና ወይ ደቅኻ ኮይኖም ምሳኻ ደለዉ ሰባት ክትእስረሎም ትኽእል ኢኻ ምንታይ ፅቡቕ احتياجናቶም ክትገብረሎም ከለኻ ማለት ደልዮም ነገር ኣምፂእካ ክትቕምጠሎም እንከለኻ ማለት እዩ نلت أجرا عظيما من حضرة الله
تعالى يعني زد رايدي كون خماني كاب ربنا سبحانه وتعالى دماني بزح أجري وسيد كالخا مالتي. وقال ربنا سبحانه وتعالى من نفس عن مسلمين كربة من كرب الدنيا نفس الله كربة من كرب الآخرة يحلنا. وبالعلي دما من يسر على مسلمين يسر الله عليه والله في عون عبد مدام العبد في عون أخيه. ስለዚህ نحن ندحر مسعنا دلو سب حنت نجر ጭንቀት كنقدرلهم كلنا خبت ጭንቀቶም قربت لك نقاللهم كلنا ربنا سبحانه وتعالى دماني ناي اب اخيرا مسكنا اب يوم القيامه مسكنا دماني خبتي ጭንቀታት ناي يوم القيامه رب خاني يبللنا مالتي. ومن يسر على مسلمين يسر الله عليه. وحادث بدمان حدث حدا مسعود نبر سب وهي برئيز يعني الحر حجيزو رب العالمين دماني اب كله صرح دما يسير يقبرلو. والله في عون عبد مدام العبد في عون أخيه. ربنا سبحانه وتعالى دما أبتحجزنا عبدي يدركب مدام إذا سبزي عبد زي نحاول يحجز نيرو مالتي. إن شاء الله كم لسكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمليسكم زي غليتي عمالتي وقنا بتدحلفت نشت لي مرمتا خجبر لي له صاد ماني ربنا سبحانه وتعالى إلو إلى مالتي ومن نفس عن مسلمين كربة زي رب زبلا زربعين إلى لكن زي قال الرسول عليه الصلاة والسلام ناي رسول زربانيرا زي أكسحي لي سلازي هاد شيء تودينا شوعيتي حسن المزهر وجمال اللباس وطيب الرائحة دي أشاوعيت مالتيا. حدا جزي كابتي ناي أكررنا ناي ودسب بزح نجارات كتفلت تخيل مالتي بزعبا شخصية ناي سبزي يعني كاركتر ناي سبزي كابا كررنا كتري تخيل مالتي. حدا جزي خماني انتين بالمالتي حدا سب صبو تخدينو صبو آكايد أخرئي خيد مسرعنايو قبل بناي أتونا يسحبنا مالتيو لين فولتون كلنا صبو سمعنا مالتيو. والعكس دماني حدا جزير ما كابكايدو كابكارادنو حما مسنر دماني وحما جانا مسنر دماني عزب الله كابز سبزي تعاقيدي داعينا سبيدا إلنا هاني بعلنا بخلنا فردنا قرب مالتي السبزي انتاينتو فتصيمنا وشتوين فوطانينا المجمرية كزينا نريد لنا. سلزي مظاهر يعني بزح تأثير له مالتيو. وبرضو كمان حنساب دكاترة اتو مسبالكا حنت نقر فحص قال ملخي كبرولكا ولو خاب قزكا انتاي بلوكا واحد دم على كان إلو ازي دكتور ازي على طول يعني تاش مقبر مالتي ملاحظة قبر مالتيو. مخنياتو كابتي نايتكا ناي قربتكا حبري رئي مسابلي واحد دم على كايب لكازير حب وش تخياتخا بدقى تبلو مالتي بدقى مسراخا مالتي. حدا خماني نورمال سبات يعني 5 خمانا والحانت فلتتنا حكمنا قال دي بلوم كمان حدا سبات كم بتصلي من نجر تحت عينهم كن كلنا يوم سبات زياتهم دقاس كم دي بلوم وي بزح ناي دقاس كم دلوم نفلت مالتي ودقاس إنك حديركا وي دقسني خايل كاشعو نزيهم سبات زياتهم تزارب. سلازي العينو واللباسو لهم أثر يعني عين خان تتريو نجارات بعين خان وتي سب نايت سب أكرادنا بزح أثر علوم مالتي. كابتي وصائي مظاهر نايت ود سبتي كمان حنساب نايت ود سبتي وشتي ناي وشتلو بخماني انت عين السب مخان خماني كتنبب تخيلي خا. مغنياتو حنساب the external
look of that person يعني ናይ ደገ ኣረኣእያ ናይ ሰብ እዚ መዛህር ናይ ደገናቱ ሪፍሌክት ገብረልካ ናይ ነቲ ውሽጡ ልቡ እንታይ ዓይነት ሰብ ምዃኑ ክትፈልጥ ትኽእል ኢኻ ማለት እዩ ሕጂ እዚ ክንርእቶ ኮይና ሓደ ሓደ ኣሕዋት ኣለዋ ማሻአላ عليهن ኩሉ ነገር ኣብ ዲነን ቀጢለን ድኸዳ ኣብ ሰላተን ኣብ ጾመን ኣብ ኩሉ ነገር ረቢ ዝበሎ ወላ ምስ ኣዲአንን ሙሰቦአንን ብር ዋሊደን ደለወን ሰባት ሰጢለን ድኸዳ ኣብ ኩሉ ጽቡቕ እንከለዋ ይብል ማለት እዩ ኣብ ሓንቲ ነገር ግን ኣብ ክንዲ ሕራይ ኢለን ድቕበላኣ ብዙሕ ሕቶ ተቕርባ ወይ ከዓኒ ድነጽጋኣ እሳኽኣኒ ሕጃብ ኣብ ሕጃብ ምስ በጽሐት እዚአን ሰባት እዚኣተን ነፍሰን ከም እንታሽሙ ገይረን ደይቆጽርኣ ብዙሕ ሕቶ የቕርባ ወንምንታይ ሕጃብ ይብላ وأبغي الدين بهذه القطعة إلى نزاربا يعني إذا الدين زسي بزح حجاب زيادي دين تباهيلو خطوة إلى أنصار ناي حجاب زاربا سبات علوا يبل سلازي الدين يعني بزا نشتلي على بايكونتن دين بايكونتن الدين والأخلاق يعني دين مالت انتهي مالتي أخلاق كله نقبره دين الإسلام مالتي أبزي أدري تتسقع يكونن انتهي دا زي أني اشتلي على بازي أغراز على بازي نبالي بل كم حنتي بانديرا مالتي كم حنتي على ما نبال مالتي أبو كيدوم زي على ما زي أني اشتي شاركيان تلا تسعيرهم يا إما نايت سعرت إشارة تكون تخيل ويكا انت دعا أبتي وق تعاويتهم دما ناي تعاوتهم مجلس تكون تخيل سلازي إذا انتاي ريكا مالتيو أبتي وشتي نجر أبتي وق تسي انتاي ركبكم دلو يا إما خسارة يا إما يعني وين يعني فشل ويكاني سعرت الله مالتي ريكا مالتيو سلازي إذا حجاب الزدماني نتي مساحة دغمت حبرة سبدالو نعو حدا نقر مساج يسدد على مالتي السخي أنت قال نستيت السخي تعالى سب مخانكي أبيناي دين كم دلخي وتنتمي لمين يعني مسيناي جروب كم دلخي مساج يسدالو مالتي ولا تحتتقي ولا تزي ملسكي قال كده زي ما لسكيو أبو خالقي مسج تسد لك مالتي تعين الصب مخانكي ترد لك مالتي ودحري دماني زي حجاب زي أدماني كل نجار إسلامنا يكونتن يعني إسلام الناس أبز حجاب زي يكونن تترجعون تايداني زي حجاب زي very important تعشمو دحزت درجة دحزت أب إسلامنا يعني حنساب دماني حدا سب طبعا مدام صبو خدينكات ጨናሃ ጽቡቕ እንዳጨኖ ኸትካ እንታይ ዓይነት ኢፌክት ነቲ ሰብ ትገብረሉ ወዓክስ ናቱ ድማኒ ረሳሕ ክዳን ተኸዲንካ وحما ጨና ኣብ ነፍስኻ እንከሎ ድማኒ ምስ ሰብ ክትቀርብ ከለኻ እንታይ ትገብር ማለት እዩ ነቲ ሰብ እንታይ ትብለሉ ለኻ እንታይ ትሕድረሉ ለኻ ኣብ ክንዲ ደሲሎም ሳኻ ደቐርብ እቲ ሰብ እንታይ ደኣ ከም ደሃድም ካባኻ ከም ድርሕቕ ትገብረለኻ ማለት እዩ ስለዚ እቲ መሰጅ ትሰዶ ዘለኻ there is ሕማቕ መሰጅ በኣኻ ነቲ ሰብ እቲ ተመሓላልፈሉ ለኻ ማለት እዩ ስለዚ ኣንቲ ጓል ኣንስተይቲ ንስኺ ንሰብኣይኪ ብጽቡቕ ክዳን ተኸዲንኪ ወጽቡቕ ጨና ጌርኪ ክትቀርቢ እንከለኺ ንሰብኣይኪ እዚ ኣትራክት ትገብሪዮ ኣለኹ ማለት እዩ ትስሕቢዮ ኣለኹ ማለት እዩ ስፔሻሊ ኣብዚ ግዜ ዘለናዮ ማለት እዩ ብዙሕ ፍትናታት ኣብ ደገ ርእዩ ይመጽእ ኣሎ እዚ ሰብኣይ እዚ ደቂ ኣንስትዮ ደገ ይወፃ ካስያቱን ዓርያቱን ያኒ ተኸዲነን ከለዋ ከምደይ ተኸደና ነዚያተን ርእዩ ይመጽእ ማለት እዩ ስለዚ ኣብ ገዝኡ እንድሕር ደይረኽቦ ኮይኑ እቲ ናይ ደገ ነገር ኢፌክት ክገብረሉ ይኽእል እዩ ሕጂ ብዚ ንሪኦ ድማ ይብል ማለት እዩ ዝሸኽ
ኣብ ሓደ ሰባት ንኸይድ ይብል ትምህርቲ እንዳኸዳ ከለዋ እዚአን ደቂ ኣንስትዮ እዚኣተን ከኢነህን እቲ ክዳውንቲ ትኽደንኦ ወቲ መዝሃር ናይ ደጊአን ትሪኦ ከኢነህን ናብ ሓደ መርዓ ወይ ናብ ሓደ ሓፍላ ከም ድኸዳ ዘለዋ ኮይኑ ይስምዓካ ኣብ ሓደ ሜዲካል ኮሌጅ ይብል ካሪካተር ጠብዓን ካሪካተር ኣብ መጋዚን ይኹን ኣብ ጀሪዳታት ብስእሊ ገይሮም ብኢዶም ባዕሎም ዝገብርዎ ነገራት እዩ ኣብኡ እቶም ተምሃሮ እንታይ ስእሉ ማለት እዩ ሓንቲ ተምሃሪት ንትምህርቲ ክትከይድ ኢላ ትወፅእ ወቲ ከራድና ድማ ኩሉ ንትምህርቲ ዘይኮነ ክዳውንቲ ተኸዲና ሓፍላ ከኢናሃን ሓፍላ ወይ ንመርዓ ወይ ናብ ገለ ሰሃራ ደሎ ቦታ ትኸይድ ከም ደላ ኮይና ትወፅእ ሕጂ ወፂኣ ኣብቲ ደገ ታክሲ ጠጠው ተብል ማለት እዩ እዚ በዓል ታክሲ ጠጠው ምስ በለ ንትምህርቲ ውሰደኒ ትብሎ ማለት እዩ ግን እዚ በዓል ታክሲ እቲ ኩሉ ኣከዳድና ክዳውንታ ርኢዩ ናብ ሓደ ሳላት ናይ መርዓ ይወስዳ ማለት እዩ ኣብታ ጥቓ ምስ በፅሐ ማኪና ጠጠው የብል ትምህርቲ ኮነን ወሲድዋ ኣብቲ ናይ ሓፍላ ቦታታት ይወስዳ ማለት እዩ ሕጂ እዚ ካብዚ እንታይ የርእየካ እሳ ትምህርቲ ውሰደኒ እያ ትብሎ ደላ ግን እቲ ኮሚኒኬሽን ምስ መን ይገብር ኣሎ ማለት እዩ እሱ ምስቲ መዝሃርናታ ኣብ ክንዲ ትሳ ትብሎ ደላ ዘረባ ነቲ ዘረባ ኣብ ክንዲ ሰምዕ እንታይ ደኣኒ እቲ መዝሃርናታ ናይ ትምህርቲ ክዳውንቲ ስለ ዘይተኸደነት እዚኣስ እምበር ትምህርቲ ኮነት እንትኸይድ ደላ ኢሉ ካብቲ ቃላት ትብሎ ደላ ነቲ መዝሃር ናታ ኣሚኑ ሓደ ኣብቲ ሓደ ናይ መርዓ ቦታታት ይወስዳ ማለት እዩ ወት ሴም ታይም ድማኒ ሰራሕተኛታት ቅድሚ ስራሕ ምኻደን ኩሉ እዚ ናይ ደቂ ኣንስትዮ ነገር እዩ ቅድሚ ስራሕ ምኻደን ኣብ መስትያት ጠጠው ኢለን ብዙሕ ሰዓታት የጥፍኣ ማክያጅ ክገብራ ወክዳውንተን ቲኣረ ተሓይሽ ኢለን ክቕይራ ይረኣያ ንመን እዩ እዚ ኣንቲ ጓል ኣንስተይቲ ንስኺ እዚ ነገር እዚ ክትገብሪ ከለኺ ኦንሊ ንሰብኣይ ጥራይ እዩ ክግበር ዘለዎ ንኻልእ ሰብ ፈፂምካ ከምዚ ክትገብሪ ኣይግባእክን ጀነራሊ ሰበይቲ ንሰብኣያ ጥራይ ክትፅብቐሉ ደለዋ ወሰብኣይ ከዓኒ ልክዕ ከምቲ እሳ ትፅብቐሉ ደላ እሱ ከዓኒ ክትፅብቐላ ይግባእ እዚኣ ሻውዒቲ ነይራ ማለት እዩ ሻምነይቲ ድማኒ ረበና ይስህል ንገብራ ኢና እንሻአላህ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمليسكم حجي زيادة طبعا وزري أسران قلتن جن سالسيت مالتيا تشامنيتي نوطا دماني إحسان أزن واعتذار عند الخطأ دبل مالتيو صح أنت مالتيو حد أحوات له بزعبا ደቂ ኣንስትዮ ብዙሕ ሱእ ዘን ዝገብሩ ማለት እዮም በንስቶም ማለት እዩ ሱእ ዘን ብዙሕ ዘለዎም ደቂ ተባዕትዮ ኣለዉ ኩሉማ ናብ ስርሖም ከይዶም ፀኒሖም ይድውሉ ማለት እዩ እቲ ሱእ ዘን ኣብ ውሽጢ ልቦም ኮይኑ ስለ ዳዕገርግሮም ደሎ እታ ጓል ኣንስተይቲ ኣብ ገዛ ገዲፍዋ ደሎ ኣማና የብሉን ማለት እዩ ኣማና ስለ ዘይብሉ كل شوية أنت عيبل مالتي وأبي اللخي تايت قبر اللخي مسمنت الزهربي تنحكي وي مسمنت الزهرب اللخي تليفون بيزي رخي بيو دابلي يجعل في قلب الزوجة نفرة وضيقا يعني وشتي قال نستيتزيا يعني نفيرة هم تخيد يقبر ويكاني ضيق على صبت يفتر الله مالتي وبردو الله أحوات دماني كم عينت نقرات كامسة صوبتن كاني تقبرا ودق خواتو مصريو حانتي هذا سبعة دق خواتو مصريو أو نمتاي إزي أخدان إزي أتخدينكا أبيك تكيدي خا مسماني خاخي ختمسي مسماني خا نيركا خي مسماني خا ختزارب نيركا زي جنازة جيركا أنا منتاي زي جنازة جيركا جوغري أب كدان كارخيبه زي جوغري زي أخابي متسيا
مسمن تزاريبك قالن سيت دو بطقها قريبا نيرا قالن سيت دو دحزتك قالن سيت الله ديا اندابلا زي حتوتا زي بزح دجنق حتوتات حتى دك انستيو خا ኣለዋ ስለዚ እንታይ ብል ማለት እዩ ንስኺ ካብ ብዙሓት መላይነት ሰብኣይ እዚ መሪፅክዮ ንስኻ ድማኒ ካብ ብዙሓት ደቂ ኣንስትዮ መላይን ድማኒ ነዚኣ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ መሪፅካ ስለዚ ላዝም እምነት ዝበሃል ክህልወኪ እምነት ዝበሃል ክህልወካ ኣለዎ ማለት እዩ سوء الزن يهدم البيت والعلاقة يعني سوء الزن كله خلو صبو ريزالتي تركبني خان تايراني نتي جزات مطر لخا يهدم يعني ديستروي قبرو مالتيو نتي علاقة أمونغو خادر لو دماني اندخف يخيد مالتيو سلازي أبزق زيزي دماني تترخيبو خمز عينت نقرات تترخيبو دماني فإذا أخطأت اعتذر يعني اعتذار بحالك اللوغن مبزحتو ازي اعتذار نقر ديركب جيغا مزركب أبكن دي بتي جيغا خات عريم كامت زيكا اعتذار تغرب اعتذار دماني نختقرب كاسا عبدو خنم سبات اللو مالتيو قلن انت رأينا القوي الذي يعتذر والضعيف يبقى مصرا على خطئه يعني اتي اعتذر سوري دبسب نسيو اتي قوي اتي ويك دخان سب اتي ضعيف دخان سب دماني ابتي جيغاناتو تسميرو جيغا جيري إلو كي اعترفه يخيد مالتيو سلازي اعتذار بتجيغا مثل نقبر اعتذار تزبلت مفتحي ناي سوليشن يخون مالتيو انتاي بلو قاليهم انتاي بلو مالتيوم حدث بجيغا مزقبر تجيغو عبي ممهر يدخونو يبلو مالتيوم حدث بجيغا غيرو متيو كابزي جيغازي بزوحي مهار كابتي قندي صبو نقرات تقبرو كابو بزوحيت مهارني خانتا إذا خابت جيكاتات تقبرو دالخا ترخبو تمرتي كابو يبزح يبلو مالتهم دحر حدا سب أني جيكا أيقبرني ويجيكا جيري أيفلتني دبل سب انددع رخيبكا فلت إزي سب زي أبهيواتو ملو صبو سرح كم دي سرح يعني قنوع سرح كم دي قبر كتفلت عليك أقول حياته جيكا أبجيكا مهان مختفلت عليك مخنياتو بتفطرنا بشر يعني سبود سبقينو ديكا يلن سلازي أبزق زيزي دادعا خمز عينة زي تساكم ترخيبو سوء الزن ترخيبو تاخت بلدالكا اختعتذر لكا تمال خمز عينة زيجا جيري لو معالتي يعتذر اللخو إلكا اختعتذر لكا نسخا يخون وي نسخي يعني اعتذار دبحل كهلو علو زي نقر زي مزركب خمز عينة اعتذارات دلو نابرا اخت نبرن كوالله خادماني زي نقر زي ابتي علاقة نايكلتي خادلو تاشمي قبر مالتي نتي علاقة ناتكا يقويو ويزر سبعي مس سبعيكي ويكا سبعيتي مس سبعايا ويكا سبعي مس سبعيتو سلازي اعتذار ضروري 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 يخون مالتيو أبحيوتنا اوكي سلازي تشعيت خي انتاي تبل تدعلنا تشعيت لما الإعلان المحبة والمودة للآخرين يعني أنت وتتبعتي السخاء إذا أحببت زوجتك أعلمها بهذا الأمر يعني انت دان حدث بتفتو انت دا أخوينك يفتوك إلك اختزارب شيء ضروري يو تفلت أم عليك
سكع كندي كم تفتوهم أنت ودي تبعت إسقال ما سبيت خان دحرت فتوى خوين كارماني يفتوك الكعبز نجار زي كتفلت عليك حتى كماني زي تفتوى كل خماني يفتوك كتب لا عليك طبعا زي حصتي كنبل نخلينا لكن حصت أجازه الرسول يعني بزيا نجار زي رسول عليه الصلاة والسلام جائز جرمنا مالتي أجازة كذب في الثلاث يعني رسول عليه الصلاة والسلام أبسلست نجارات حصت حلال جرمنا مالتي زي أدماني زي نجار زي أحد الزارب اللادم لنا حنتي خبتن سلستة أصلزي نسبيتها دي تصبغتي ولا تصبغتي إخي كاب عالم ملو دلوا دك نستيو اسخي لتصبغكي إلكا تصبغ سربخت الزاربة ويكا ديت فتوى ولا خاي فتوى كيخت بلا والحانتي تساقم يلان بالعكس زي مستقبر نابتي هيوتكم بزح فقري دمالعو ويمتحللاي دمالعو نجر حياة تحلفو تخلو يخون مالتيو سلازي حدا سبعت اندا تفاتو وقالو عنستم نفتوى كنينا تيبلو علو نمنتاي انت بالكايم دماني محبته في القلب يبلو يعني فقرقا أب لبيو زرلا يبلو ولكعيو أب لبلو لكن كلمة تعبر عن ما في قلبك يعني زربا مست الزرب دماني بقال غير كام ست سفرو دماني اتي أب لبخار اللو فقري تقلت علىها مالتي توصع لها بقالات غير كام قالي كا انت يبلو الأفعال تنبئك يعني اتي أكشناتي بالضرورة أنا نسبيتي كيداسي فتوكي بلانتايدات أكشناتي تصرفاتناتي مسازلو نسو خنقرا يخليو يبلو فعلا حقيقيو لكن الكلمة لها تأثير يعني فتوكي يختبلك والله أبي تأثير اللواب قال غير كمالتيو كلمة واحدة ترفع الضغط وكلمة واحدة تخفض الضغط يعني حنتي قال حدث ما قال مزي خبلك خلو ولا تعين كلها دم ناتكا بلاد بريشر ناتكا لعلي خيد ويكاني حدث بمزيد ما تصبغ زاربا حنت زاربا خزاربا كخلو دماني ولا هاي بلاد بريشر تنبركا اتي ضغط ناتكا تحتي يورد أب حكمنا سقع زي ساعات زي زلنايو ولا حنتي خنينا يلان تي ضغط أي حدا يود سب تحتي تسدد ويكان لعل تسدد كاب حنتي طعم زربا نلعل مالتي تازبل أساسي طعم زربا كم طعم زربا جيرا إفكت طعم يكون حما يكون كم زربا جيرو إفكت دقبر بنفس ناسي يلن ولا حنت خنينة أي ترغبت حجي حدا زي يعني أي واحد منا يعني كوفي كان كلها ريلاكسد كوينكا ولا حنتي سعيدة لها صبو نقرات صبو تايم تحلف علىها جن فجأة تليفون جرتبل أبز جزيزي زح تليفون زي أجر مسبلت حما نيوسي هبوخا يعني وري حما تسمع مالتيو فحنت قال تخن وحنت سنتنس تخن next time you find yourself on the floor يعني تودق مالتي خلاص فين توين كاتودق أبز جزيزي تيا حما زربه تبهالتك نسا أبز بصحتك زلا سلازي زربه سقع كندي effect لو مالتيو ولا دوستك توستك كنينا within seconds أمدري دودق يلن أمدري قودق كادخ الكنينة يلن within seconds لكن قالات مستسمع جن حما زربا مستسمع within seconds 2 seconds
3 seconds تودق مالتيو عمدري تركب وتحمم مالتيو زي تحيلي ناي زربا تأثير ناي زربا مالتيو example حنتي أدي طول عمرها يعني بزح عمتات أب طول عمرها ديكونس بزح عمتات حميمة أب عرات أي تحرك أي تبل أب عرات دقيسات نبرد نبر السبيتي ولا حنتي يعني كم تنايك الدماغ ملساخن قصاصا دخل نجر أب حكمنا أي رخبة جن حنسب ودخي بزو عمتات دير أخيو يمتصكلو ويكا متصيقو نهالي إلكا كتزارب عن كلها زيا سبيت زيا يعني جرا تولي تفلت حركات جرا تتس كاب حمامة كابتي دلات تخنتات توصق وتتسق وتحرك تجمر المنتاي عن ذا سبيت زيا بزو عمتات أبعارات نيرا وحكمنا تجيرو الله كانوا الحين تختنق أساس هاي كالتن بتحكمنا لكن سرعان يعني as fast as the news زي بوما ندق نودخ ترئي تحرك تتسق مالتيو سلازي زين تاير إيكا the power of words يعني ناي زربا حيلي قوة ناي زربا سقاكن داي مخانو يرئيكا مالتيو سلازي أب علمنا دلنا مالتيو سقا حجي ولا حنتي كنينا يلن كبعرات دتساكا قلتي هو دتساكا دحرخن دي عمتات مالتيو in seconds يعني within seconds كبعرات كم تسد كبركا ويتقبرو نبركا حركات تقبرو فتيمو ولا حنتي medication يلن جن تي قالات نزاربو جن علو إفكتي نبنا نبحنقولنا علو مالتيو زيا تشعيت نيرا مالتيو إن شاء الله عسريتي خنودع خنفتنينا إن شاء الله عسريتي دماني المدارات كنا كلنا حجي بتقرنيا تدع خن ترجماتو خينا أبتي معاملاتك هاين ولين كتكون كلها يعني لس صبغ زربا دل كسب كتكون كلها ودحراي دماني مداراتو خن بالكلنا دماني كبر غير كتحلف حنت نجر يخايا سمع كايا إغنور تقبر حنساب عبدو خاني يخون نجر منين كيبلكا جيغانا اي تود سبن لشفنكا بالخاخت كيت كل خابت صبو زربا خابت صبو معاملانات كمالتي وأن تتقبل الناس على ما عليه يعني سبات له لك كم تبايم غير كاخت وسطهم كلها وأن تعيش وتعايش معهم يعني مسؤوم كتنبر كلها مالتي وقد قالوا المدارات نصف العقل يعني حدث مدارات بحال انت دعالو تخوينو زيا مدارات زيا بزيا نقر زيا ترايسي نصف عقلهم دلو عقل مخانو السبزي تفلت مالتي حدث بنت دعا نبينو دنبر كوينو تفليو خنبر مسكال اسب كنبر ديك التخوينو ازي سبزي خطفلت على قليل العقل مخان عقله نقص مخانو كتفلت عليك سو حدا ود تبعتاي دماني سبيتو خمس عينات زي نابران تدعلو تخوينو تفلت عليك عقل مخانو وبردو اتياوالن ستيت دماني خمس عينات زي تصرف مسهلوا مدارات غيرا أبيوتا تقبرو نقر تدع خوينو بوت نبر تخوينا يعني عقلام خانا تفلت عليك يبل مالتيو and at the same time دماني أنت قالن ستيتس دماني فلاتي زود تبعتاي زي تمرعي خيو يس لكن لك كنت تسخت دليو أكايدا خوينو
خيد كم ديكل زنجر زي يعني شيء مستحيل يو لك خمس سخيد لخي خون أي كلنيو نايبينو personality لو نايبينو تحسس بالو تلازي إذا تقبل يلكي والصغا كمان أنت ودي تبعتي كماني لك خمس سخيد لخيا ميت خميتي كوينا أخذ كيد ألو أخذ بلي بالكان تايدا كل واحد شخصية مستقلة ألو لكن بزيئة نقر زيئة جن مدارات بحل أمون قهلتكم كهلو ألو حتى يسلم هذا المركب يعني إذا مركب زيئة كتكي جميلة دلا أبماي مثلا أبتصبوخت بتصح تصبوخت أتو مالتيو سلازي زيئة ناي مدارات نيرا مالتيو حجي أبزيئة حنتي إكزامبل كيفن كولو زي شخيب مالتيو حدا شخيو يعلني بالحدا محلتي ودو نغزو آتيو ناببو آتيو مالتيو ودو آتيو دي نبينا أبتحادي روم أبتحادي غزا خوينا أبو دماني أبتحادي روم نبينهم خوينهم رخيبو حجب قصوم ترى خلتيهم ناي كرا عينتني حزن عينتاب قصوم كانوا ببكيلو مالتيو سلازي ناببو آتيو يبلو انتايد أخوين كايخا مسدي دخري خايخا يبلو مالتي نابو أبو خاوه يبلو أمو خلاص أنا دو أمونكم آتي دو كتعرق قيبل مالتي وأبو خا لا أي تتعرق أناني خمونكو ناي تأتوني خا نعخا داري قداي أيكونن إلو يملسالو مالتي جن حج خيدمون دقي ساندويش بالعي حيسك علي متساق تمير لخو يبلو مالتيو إزواد ما يبلو عدي مقبس أريحة عندي عدا لا يبلو وحج دماني وان مساحيو مقزا مقبن كوالس منتاي أنا ساندويش قزا هالكا خيد يبلو مالتيو دحان كد يبلو سلازي إزوادي كلمة دقا مخادو نابديو يخيد مالتيو بان نبؤو يحطو مالتيو نو اختبال لعلك عدي دقبرتو يبل دابو دما يبل نو أدخا إذا نقار زي خسرح كوا لازم نقبز خسرح كوا لا بزح إبادة خيماري تاسل دقبرتو أنا انت دا بليعي أتسامحن انتخون يبلو مالتيو حراي بليلو ودينا بديو يخيد نديو عن نفس الكلام يبلا مالتي كوريهم نخم زالهم يبلا أو تبلو مو أنا دو عمونغهم عتي قعر قيبلا نو عيتعر أني خام حنياتو نعخا داري قداي أيكونن تبلو مالتي سلازين بار حراي بالي خبال كس كيداني ساندوش نبوي كزي اللحمة يبلا مثال ما تبلو نمنتاي زي تسريح دولو مقبخن من خونيو تبلو سود ما يبلا سخي مصبوي تقاريهم سلار لهم أبوي دماني تأمي ساندويش كزار ليلوني ليت بلع أدي سري حلا مقبي انت بالخوا دماني نو زي مقبزي أديخا درهات أتلو دخمت اللو سلا دخنت يمكن أن خاب انت بلعي أي تسامحنني تخون إيلو كي يبلا مالتي وأبوهم إيلو تبلو بالكي داشعو تسيئة بخيا نبعث عن ذريزة نعبلي لاتو بالعخ نقربين علاز بالعق قريبا نبسب آيات سكيمات اللو كيدا ختبلعو وزي انتاي بحال مالتيو مدارات يعني زي ولا نستيتي زي ويزي أبوزي نسبيتون دا تخالى خلو بحما بقى خي الزارب مسودو ويك أبت نجار أبت مشاكل أمانغو أمدلو ودوم كي أتو دا تخالى خلو خلتيهم حد عينة لبخوينهم دحريهم دحريقو أبلبهم تمليسهم مالتي سلازي المدارات فنن فكيف تكسير خصومات وكيف تحول أسرتك إلى أسرة سعيدة مدارات بهال نجار يبلو مالتيو فن يبلو فن زدما من تاي مالتيو كميجر كانتي باسي أمونغو حدلو سيركا وكميجر كان معني تي حياناتك كاب ما حيا ناب صبو حقوس دلو حيا
كتحولو يحجزك سلازي مدارات كمان عبي بارتي نايتي لايف ناتنا مالتيو أبزئة نايلو معالتي تودا إن شاء الله كابز كله زبركو زرباتات طبعا كاب أجري أفي عنك أفنديو سلازي أبز زبركو زرباتات كم قليلي نربي دغدب زرباتات نرسول دس زي بالزرباتات تتزاري بتخويني إن شاء الله كاب ربي مسامحة يتقلب وسقاتكم نماني دسمعكم بعلكم دعاريكم وليكدو وتصبو زبالكو نقر انت الله دماني توفيق كابنا يربيو والحمد لله رب العالمين بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه أجمعين وجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سكعبت مزدلا أرستي جزاكم الله السلام عليكم نعم عبد الرحمن حسن